تعرف اللي يقول. طلبتي من عنده فد يوم تطلعين بمكان معين وهو ما قبل وانت زعلتي؟ لا. يعني انا أبد ما طلبت. يعني ما ازعل. ما زعلانة ابد، وان شاء الله يا ربي ابد ما تزعلين من ابوها، ان شاء الله ابد ما تزعلين ابد. تقريبا. على الاقل جاوب. منو جنات؟ ما تعرفني؟ بدينا بهاي السوالف مال من جنازه من الصبح لي سداد عليك، ليش ما تجاوب؟ عيني عيني عيني، عندنا تصوير عيني لا كاميرات. ما تصور اخر عني. شنو القصد؟ منو انت؟ منو تعرفها؟ ما اعرف. لا يعرفني كل الزين. لا ما اعرف. لا تعرفني انا منو؟ قول هاي الماركة ثاني منو؟ ما اعرف. لا تغششني. منو انت؟ تقولي لها منو انت؟ انا زوجته. انا متوقعت كم يوم اخذناها انا وياها. لا. هاي طب هاي مكان منو؟ يعني تدري زوجته لو شنو؟ بس فهميني يعني. والله ما ادري، ما قال. منين تعرفي؟ حبيبتي انا زوجته. منين تعرفي اصلا؟ منين؟ لا صار لي 6 اشهر انا وياه. لا والله. والله هذا قال انا طلع. عن سوالف معينة، عن سوالف معينة. يا ابد اخوان. بس بعد الاطفال ما تعرفها حبيبي؟ اعطيني، تعرفها؟ اعطيني اعطيني. معليش. على العموم عيني عيني عيني. دقيقة دقيقة دقيقة، بس اعطيني المايك. شنو القصة عيني؟ جاي.